ولأحمد بن البشير. أقول نصيحة لذوي القصيد وخير النصح بالأمر المفيد إذا رمتم ثناء بالقوافي على نجل الفتى عبد الودود سليل الحاج أحمد من تسامى إلى أعلى العلا فوق السعود ونجلهم الأمين السما بقرم به سمت الجدود بلا جحود بما أحيا من الآثار قدما لذي الآباء في ماضي العقود وذاك القرم أحمدنا المفدى بكل القوم مفتاح السدود فأحمد سالم قد فاز سبقا من الأرقام بالرقم الوحيد شريف يشهد التاريخ أنه عديم الشكل في بذل النقود ويشهد بالوفاء بالوعد منه وأعلى الحفظ أيضا للعهود إذا ما القحط خيم في زمان وزال الصبر عن قلب الجليد ترى بالدار من كل النواحي وفود الناس تخلف بالوفود وكل بالذي قد جاء يبغي يرد لأهله دون الوعود ولم يكن في الكرام له نظير بهذا العصر من كرم وجود فأي الناس يحمل ما يلاقي من الإصدار عنه والورود وأي الناس يجمع كل يوم من العلم الصحيح مع الشديد إذا ما الخلق أعرض عن تلقي علوم الدين يوجد كالرصيد ويجمع من فنون العلم شتى بغالي المال طرف أو تليد وأن يكون أغنيا جمعوا لربح فأحمد ربحه قرض المجيد ومن يفتح مكاتبه جميعا يريد العلم نال من المريد مجالسه مجالس للأعالي من الأعلام إلى النفر المريد ويوقف نفسه لذوي علوم ولم يفصل قريبا من بعيد ألا يا أيها الشعراء نصحي سيبدو واسمعوا كل النشيد أجيد الشعر ويبكم عليه فليس السبق إلا للمجيد وخلوا ذا القريب من المعاني لأهل الضعف منكم والبليد فلا الأمداح تحصر إن توالت لما يحوي من الكرم الفريد فذي الشعراء على نسق وحيد أجادوا القول في كل القصيد ولم يالوا الشهود له جميعا بما أسدوا من الوصف الحميد ولم يحصوا من المعروف شيئا ولم يأتوا ثناء من جديد وما يحصي المجيد له نقيرا من العليا فكيف لذي الجمود فهذا والمحامد في نمو وكف الجود تبسط بالرصيد فهذا والمحامد في نمو وكف الجود تبسط بالوصيد فكيف يرى محصر بعد هذا وباب القرم متسع الحدود وإن تعدد مناقبه تجبكم تكاثرت الظباء على العديد فمنها لا على وجه بحصر وخير القول في ذاك السديد يزكي المال نفلا بعد فرض لدى أوقاتها للمستفيد يديم الصوم للمولى امتثالا ويفعل مثل ذلك في الهجود ويركع للمهيمن في خشوع ويخشع للمهيمن في سجود ويبذل ما له في العلم دوما ولا يخشى عليه من الصدود ويصمد في الطلاب العلم دابا عليه الدهر يبقى في صمود وإن زاد العفاة له مجيئا يقول لنفسه يا نفس زيدي تراه كلما عظم العطايا يقول لنفسه يا نفس عودي ويعطي المال يعطيه مجانا ومن ذاك العطاء اخضر عودي وأرجو أن يدوم له اخضرار مدى المحيا به يمتد جودي ولا ينفك في بذل وجود يقول لنفسه يا نفس جودي ويصعد شاهقا للعلم يبغي وهبه شاهقا صعب الصعود ويسعى به يطلبه حثيثا عليه الدهر ذو عطش شديد وهذا ليس في أحد سواه من أهل اليوم أو فوق الصعيد لذلك قد شهدت له بهذا ويكفيني الشهيد من الشهود وهذا من مناقبه قليل ولكني سلمت من القيود وفي مدح الكريم بذلت جهدي وليس اللوم في بذل جهودي ولا مددي ولم أبخل عليه بإمدادي من المدد المديد ولا باقي البحور به بخيل عليه الدهر في باقي وجودي وإن زاد الكريم علي فيضا ففي وسع الكثير من المزيد على الله اتكالي واعتمادي مدى عمري وليس على الله اتكالي واعتمادي مدى عمري وليس على العبيد وصلى الله جل بلا تناه على جد له خير الجدود.